يا سيدي، حنايا كاع جزائريين complet، ما نسوش اللي هضرنا في الجامعة المغربية وفي المنتخب المغربي، في الصحافة المغربية وفي التذاكر وفي الغش وفي الصوالح وكاع، حنا ما نسوش يا سيدي. ونقولوا تاني يا سيدي، هذا المدرب حسام حسن اللي هضر على المنتخب المغربي والجامعة المغربية و bla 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 bla، تاني هذا ما يسواش. هيا كيف هذاك؟ هادو تاني ما يسوش. هذا الاتحاد السنغالي تاني ما يسواش. هضر فيهم البارح، شفتوا شو هضر فيهم البارح؟ ما شفتوش؟ ما بالكمش هضر فيهم البارح؟ ما بالكمش. انا غادي نجي نقول لكم دوكا هضر فيهم كاع البارح. المنتخب السنغالي جا من طنجه للرباط، ما جاش في الطياره، جا في القطار. صراحة شغل راه في سوق، راه مع الشعب normal، قاعد يتمشى مع الشعب normal، يتصوروا، يتوشوهم، يهضروا معاهم. يا الشعب كحل البارح في القطار تاع الرباط. اي الاتحاد السنغالي خرج لهم بهذا البيان. دوك نعطيكم الملخص تاع هذا البيان. الحاجة الاولى اللي هضر عليها هي الاستقبال ونقص الامن عند وصولهم الى محطة الرباط. يسمى هنايا imaginez نتايا، انت معروف وانت وفد سينغالي وصولا كاع، تلقى روحك مع المغاربة normal، يجوا يهضروا معاك normal، ما كان حراسه، ما كان والو. صح سيدي، نقولوا كاع هادي ومعليش سيدي، normal و normal عادي. من بعد كي كملوا خرجوا راحوا فيك سموه، راحوا l'hôtel normalement، بصح l'hôtel شحال؟ l'hôtel ماشي 5 نجوم. imaginez انت منتخب سينغالي عندك نهائي مع المنتخب المغربي ونهائي كاس افريقيا، توصل ما تلقاش عندك فندق فيه 5 نجوم. imaginez ها انت، كيش دير انت تسترجع؟ كيش دير انت تكون à l'aise في الفندق؟ لا سكنوهم في dortoir، خلوهم غير يرقدوا صاي ممكن. يا سيدي معليش، يا معليش يا سيدي، كاع هادي ومعليش. حاجة الثالثة اللي هضروا عليها، تعرفوا شاه؟ ما لقاوش وين يدربوا. imaginez هما اليوم يدربوا، اي لحد الان مازال ما قالولهمش وين تدربوا. وزيد يقول لك حاجه، مازال لحد الان ما قالولهمش est-ce que تقدروا تدخلوا للملعب الرئيسي اللي غادي تلعبوا فيه وتقدروا تعينوه كما اي منتخب غادي يلعب نهائي. اي منتخب يلعب نهائي يدخل للارضيه الميدان اللي غادي يلعب فيها ويعاينها ويشوفها كي دايرة قبل ما يلعب النهائي. سما لحد الان ما عندهم ملعب تدريبات، ولحد الان ما غاديش يقدروا يعاينوا الملعب الرئيسي اللي غادي يلعبوا فيه النهائي. صح ومعليش، عبيب بلي هذه كاع قالت لهم رقدوا، كاع قالت لهم رقدوا. اقول لي ما عندهمش تذاكر باش يدخلوا ستاد، كيما كوليباري قال لهم انا ما عنديش تذكره باش ندخل stade. imaginez هذه، عطاوهم زوج تذكيرات VVIP، هذا ما كان، زوج تذكيرات وما عندهمش تذكيره تاع VIP، وقال لهم ما عندناش l'accès باش نشرو تيكيات للناس اللي غادي نلغوا لهم حنايا، soi-disant les Sénégalais الكبار اللي normalement نجو نعرضوهم باش يتفرجوا نهائي علينا كاس افريقيا، نهائي كاس افريقيا. imaginez نتايا نهائي كاس افريقيا، المنتخب المغربي غادي يدي كاع المدرجات وغادي يعطوهم غير 3800 ولا 3900 تذكره للسينغاليين. تسمى هنايا وين راه التكافؤ؟ المهم الاتحاد السينغالي خويا عطاهم كاع شكاين وش ما كانش. لحد الان فهموا للناس باللي ماشي غير الجزائريين اللي يديروا مشاكل ويهضروا فيكم وكاع، وماشي غير المصريين اللي يهضروا فيكم وكاع، هما جاو تاني السنغاليين تاني يهضروا فيكم. انا غادي نقول لكم واحد الحاجه، المنتخب السنغالي سيفوز بالنهائي.